رجل يشكو لزوجته صوت شخيرها المزعج، وكل يوم بقولها أنت بتشخري وبتزعجيني، وهي تنكر، كل يوم تنكر. في يوم قرر يتحداها وراح سجلها وهي بتشخر، وما عول امتى يطلع الصبح حتى يسمعها صوت الشخير. اجا يصحيها ويصحيها، ما صحيت، وافتها المنية وتوفت. هذا يوم وهذا يوم، أصبح لا ينام إلا على صوت آخر تسجيل سجل لها إياه ألا وهو شخيرها. انتبهوا انتبهوا، الحياة قصيرة والأشياء بتروح منا بغمضة عين، حتى الأشياء السلبية اجعلوها إيجابية واستمتعوا فيها. الأشياء السلبية ما هي إلا علامات فارقة تعمل ملح شوي بالحياة. شو وصلت ولا لا؟